هذوك ماشي مشاو للبحر، هذوك وليدي مشاو للروضه وقاعدين تيسكروا وباركين تيغنيو. هذيك الروضة ساكن فيها واحد العفريت، ويخرج لهم ذاك العفريت قال لهم واش انتم قليل عليكم فين تسكروا؟ جاية للروضه وكتسكروا. قال لهم انت راه حنا غير مبليين وكنسكروا وكنخافوا، كنتخباو في هاد الروضة حتى كنشربوا هاد القريعات وكنمشيو في حالنا. وراه المساكين، هذا راه مولا وليدات وهذا مولا وليدات وانا مولا وليدات. يا قال لهم ذاك العفريت من انت مولا وليدات وهذا مولا وليدات، انا غندير معكم واحد الخير زين، ولكن ما باقيش تجيو لهاد الروضة. ذاك العفريت غبر وعاود رجع، هو يجيب معاه ثلاثة ديال البيضات ويعطي لهذا بيضة وعطى الاخر بيضة، عطى الاخر بيضة. ذاك الاخر يشدها ويقول ليه، إيه؟ قال له هذه بيضة اش غنديروا بها؟ قال له هاد البيضة ديال دارك نوي فيها داك الشيء اللي بغيتي، الفلوس، الذهب، ال diamant، ضربها مع الارض تولي لك الدار كلها فلوس. يلا ايوا سيروا ولا باقي تجي ولاد الروضة، راه اللي جانا نعوج امو. مشاو جوج، واحد غيدخل الدار طراخ ذهب، ولات ليه الدار كاع ذهب. الاخر ضربها مع الارض طراخ diamant، ولات ليه الدار كاع diamant. الصباح فاق هذاك دق على الاخر، آية اش تردي بليك البيضة؟ قال له دخل وادخل تشوف راه الدار عندي عامرة ذهب. قال له وانت؟ قال له دخل وادخل تشوف انا راه الدار عندي كاع diamant. قال له داك صاحبنا الاخر ما عطاش دار بيها. قال يلا ندقوا عليه. خرجت مرته، فين هو فلان؟ قال لها راه باقي ناعس من البارح فاش جيتو راه باقي ناعس. وما يدخلوا عنده، ها هي انوض من النعاس، ناض مقلوب، اش درتي بديك البيضة؟ قال لهم راه جدها حطيتها فوق الماريو، راه باقا فوق الماريو. جبد يا ولد جبد، راه انا داري عامرة diamant وهذا دارو عامرة ذهب. الاخر بديك القلباش البيضة فلتات ليه ويا بطيح، قال صاحبو شد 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 باخ، ولا الدار كاع قلاوي. ولات المراة باركه عليه، شوف هاد القلوه كي دايرة، شوف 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 اش هاد المصيبة. هو هز واحد القلعة ومشى تيجري لديك الروضة تيكب ويشرب، الله ينعل دين العفاريت وديرهم. ويخرج عنده ذاك العفريت قال له مالك؟ قال له ها عار الله، راه وقع ليا وها وقع ليا وراه فلتات البيضة وقلت شداك القلاوي، راه الدار عندي عامرة قلاوي. قال له هاك ها بيضة اخرى ديها، قول حيد داك القلاوي راه غيتحيد. داها وغادي تيجري غير وصل للدار، باخ حيد هاد القلاوي.